بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. زادك الله نورا وجمالا. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا